الزملاء الأعزاء السيدات والسادة، السلام عليكم ورحمة الله. في الحقيقة احنا النهاردة مش هنكمل تكملة قضية الأخطبوط، رغم ان الناس كتير يعني عاوزة تعرف تكملة هذه القضية المشوقة، ولكن احنا هنتكلم في موضوع خاص تاني بتسليم المجرمين، لأن في سؤال اتبعت عشرات المرات، وواضح ان السؤال دوت هو عبارة عن حقيقة او واقع موجود عند زملاء محامين كتير، وحتى ناس كتير من اللي هم متهمين في مشكلة تسليم المجرمين. السؤال بيقول ايه؟ بيقول: هل ممكن ان يكون طلب تسليم المجرمين وهمي او كيدي؟ بمعنى ان ملف التسليم اللي بيتبعت من الدولة طالبة التسليم المجرم ده، او اللي محكوم عليه، او اللي هو مطلوب في اي قضية جنائية او غير جنائية، ممكن يكون حكم في قضية احوال شخصية، نفقة متجمد عليه لدولة تانية، من الممكن ان يطلب في قضية نفقة. نعم، انا عارف ان الناس كتير ممكن تكون بتستغرب، ممكن واحد يطلب في انتربول على قضية نفقة؟ نعم، من الممكن. طيب نرجع لسؤالنا الأساسي: هل طلب تسليم المجرمين من الممكن أن يكون طلب وهمي أو كيدي؟ نعم، من الممكن أن يكون هذا الملف كيدي أو وهمي. والكلام ده احنا من خلال تعاملاتنا بشكل عملي في العديد من القضايا كان هناك بعض الملفات الوهمية وبعض الملفات تانية كيدية. بمعنى ايه؟ بمعنى ان انا دلوقتي عندي حد موجود، عارف ان هو موجود في دولة ما، والراجل ده في بيني وبينه عداوة، في بيني وبينه مشكلة، عاوز اعمل له مشكله تعمل له تضايقه في شغله في عمله، اساومه عليها من الممكن. فباجي اعمل ايه؟ باجي اصنع موضوع وهمي ان مثلا عليه مجموعه من الشيكات المرتجعه بتبقى بمبالغ كبيره، واخد حكم غيابي عليه، وبهذا الحكم الغيابي اللي انا باخده عليه بحطه في الانتربول في الدولة بتاعت اللي انا خدت الحكم فيها، وبطلب تعميم نشرة حمراء عليه بخصوص هذا الحكم الوهمي اللي ملوش اي اساس. هذا الشخص لا وقع شيكات ولا كانت له اي تعاملات مع الشخص اللي هو رفع عليه القضية دي. هنا بيجرنا لسؤال منطقي، ايه هو؟ هل الدولة المطلوب منها التسليم اللي هو الشخص دوت قاعد على أراضيها أو مقيم فيها بتبحث في أصل الدعوة اللي على أساسها بيطلب تسليم هذا الشخص في الدولة طالبة التسليم؟ مطلقا، ولا بتبص فيها ولا لها علاقة فيها. يعني عشان كده كترت قوي الملفات اللي خاصة بتسليم المجرمين، ومن الممكن أن تكون هذه الملفات بالفعل وهمية. أنا النهاردة لما بيكون عندي طلب، وهذا الطلب اتقدم للانتربول اللي قاعدين على الجوازات في أي منفذ لأي دولة أو حدود أو أي مدخل، وهذا الشخص اللي مطلوب تسليمه بيعدي، اول ما بيمسحوا الجواز بتاعهم على الجهاز بيطلع ان هذا وانتد، مطلوب. ملهمش علاقة مطلوب عشان ايه، وملهمش علاقة بتفاصيل القضية اللي في البلد اللي طالباه فيها خالص، ملهمش علاقة مطلقا، ولا بيبحثوا في تفاصيلها ولا لهم علاقة بيها. هم عندهم نشرة حمراء موجودة في الانتربول، وبعد ما بيتم توقيفه او القبض عليه وحجزه في خلال 48 ساعة لابد من عرضه على نيابة
التعاون القضائي الدولي اللي هي خاصة بهذه الملفات والطلبات. لما بيتعرض على النيابة، حتى النيابة اللي بتحقق معاه ما عندهاش أي خلفية مطلقا بالمسائل المتعلقة بتفاصيل القضية اللي مطلوب التسليم عليها، ولا بتسأل ولا يعنيها. هي جاي لها صورة حكم أو صورة طلب، وممكن من لا تتجاوز 3-4 ورقات داخل هذا الملف، وبيتوقف عليها الشخص. ومن الممكن انه يقعد داخل التوقيف 30 يوم، من الممكن يقعد 40 يوم، من الممكن يقعد 60 يوم، ومن الممكن ان يتحال فعلا الى محكمة الاستئناف منعقدة في غرفة المشورة، والمحكمة تحكم بوجوب تسليمه للدولة طالبة التسليم. فمسألة خطيرة، ومسألة أنا من وجهة نظري لازم يحصل فيها تعديل تشريعي. لأن هو النهاردة أنا بيطلب تسليمي زي ما إحنا قلنا في حلقاتنا اللي فاتت بخصوص موضوع تسليم المجرمين وفقا ل3 حالات. الحالة الأولى اللي هي اتفاقية التعاون القضائي الدولي، الاتفاقيات الثنائية ما بين الدول، والحالة الثانية اللي هي اتفاقية الرياض اللي هي ما بين الدول العربية وفي بعض الدول مش موقعة عليها زي مصر، والحالة الثالثة اللي هي حالة التعامل أو مبدأ التعامل بالمثل. يعني إيه التعامل بالمثل؟ يعني أنا النهاردة عندي واحد الدولة الثانية عاوزاه وما فيش بيننا اتفاقيات، فانا بديهولها بسلمهولها، وهي نفس الحكايه بالتعامل معايا بالمثل، بتسلمني حد لو انا طالبه من عندها. ولكن النقطه الفيصليه المهمه جدا في الموضوع واللي الزملاء بيتناقشوا حواليها واسئلتهم كلها بتدور حواليها ايه هي نقطه متعلقه بشكل اساسي من أن هذا الملف الذي قدم للسلطات الدبلوماسية للدولة المطلوب لها التسليم، هذا الملف ممكن يكون وهم، وممكن يكون هذا الشخص يعني زي الفل، ما عندوش أي حاجة، ما فيهوش أي مشكلة خالص، بس يلاقى نفسه كده ما بين عشية وضحاها جاي له استدعاء من النيابه لو هو مقيم في الدوله دي، وبتقول له تعالى وهات جواز سفرك معاك. في جاي لنا عن طريق الطرق الدبلوماسيه، مثلا دوله المانيا، البرازيل، اسبانيا، انجلترا، اي من الدول دي طالبه تسليمك بشكل عاجل. طب يا جماعه انا ما فيش حاجه في الدوله دي، انا ما عنديش حاجه ناحيتهم، انا ما فيش اي علاقه ليا بيهم خالص، انا ما عنديش اي قضيه، انا مقيم عندكم هنا بقى لي 10 سنين، بقى لي 12 سنه، 15 سنه، ملهاش علاقه. النيابه التعاون القضائي الدولي لما بتنظر في طلب خاص بالتسليم ملهاش اي علاقه مطلقا بالموضوع اللي خاص بيه القضيه او ملف القضيه. وهنا بقى يعني للاسف في بعض الزملاء يجي عنده موكله مثلا معروضة على النيابة العامة بخاص بيه موضوع التسليم، كاتب مذكرة دفاع، وإن هو لم يتهم في قضية أو هذا الحكم غيابي أو لم يعلن في هذا الحكم أو ما عندوش أي علاقة أو هذا الدعوة. ما لهمش علاقة يا جماعة. هذه مذكرات الدفاع اللي انتوا بتقدموها ملهاش علاقة بالموضوع. انت عشان تقدم دفاعك مظبوط لازم تكون فاهم المدخل فين. انت فقط تتكلم في جواز التسليم ولا عدم جواز التسليم، هل شروط التسليم تنطبق ولا شروط التسليم لا تنطبق، هل الدولة التانية ديت اللي هي طالبة التسليم عليه هل هذه القضية ولا الجريمة دي يعاقب عليها في الدولة طالبة المطلوب منها التسليم ولا لا. بمعنى ايه؟ بمعنى ان النهارده مثلا واحد متهرب من الضرائب. التهرب من الضرائب في الدول الأوروبية جريمة، جناية، بس في دول تانية لا يعتبر جناية ولا يعتبر جريمة، تعتبر
دعوة مدنية أو دعوة تجارية عادية، لا يجوز التسليم. هذا الشخص مضطهد سياسيا، وفعلا هو في حزب مناهض لحزب الحكومة في الدولة طالبة التسليم، لا يجوز التسليم. هذا الشخص مثلا له اعتقاد ديني معين، بيؤمن بديانة، هي الديانة دي مضطهدة في دولته اللي طالبة التسليم مثلا، أو الدولة طالبة التسليم، لا يجوز تسليمه. فأقصد إن أنا أقول هنا وأكد على نقطة أساسية، وهي إنك أنت ما تقعدش تكتب مذكرة دفاع في القضية اللي هو المطلوب على أساسها، لأن النيابة ملهاش علاقة بيها. حتى محكمة الاستئناف إذا حالت النيابة العامة الملف لمحكمة الاستئناف منعقدة في غرفة المشروع، لما تيجي تترافع ما تتكلمش خالص في القضية اللي هو مطلوب تسليمه على أساسها، ولا تبقى فيه مذكرة دفاع فيها، لأن الملف أصلا اللي هو في هذا القضية مش معروض قدام المحكمة، مش موجود بكل تفاصيله، مش موجود. فأنت يعني بتدافع في شيء لا المحكمة عندها الملف اللي خاص بيها، ولا هو المحكمة لها سلطة على هذه القضية اللي في الدولة التانية. انت فقط، وهو ده اللي انا بأكد عليه، ويعني بأكد 100,000 مرة على هذه المسألة، يا جماعة لا تقدموا مذكرات دفاع في القضية اللي مطلوب التسليم عليها. انت فقط تشوف ايه هي الشروط زي ما احنا قلنا من شوية، وتنطبق ولا لا تنطبق. والحبس الاحتياطي في هذه الدعوة، دعوة تسليم قضية تسليم المجرمين، هل الحبس الاحتياطي فعلا تجاوزوا في المدة اللي هو قاعد فيها في التوقيف ولا لا؟ وأي اتفاقية بيتحبس عليها. وعلى فكرة اللي مطلوب تسليمه ما اسموش متهم، زي ما احنا قلنا برضه قبل كده في أحد الفيديوهات بتاعتنا، ما اسموش متهم، اسمه المطلوب تسليمه، لأن هو بالفعل مش متهم. هو بالفعل لما يرتكب جريمة قصاد الدولة المطلوب منها التسليم. وللأسف الشديد إن في حكومات كمان، مش بس أفراد، تتعامل مع الملفات اللي خاصة بالإنتربول تعامل غير أخلاقي. يعني تقول لك فلان دوت أنا غير متفقة معاه سياسيا، أو غير متفقة معاه في يعني عنده آراء بتناهض الآراء اللي خاصة بالحكومة أو بالنظام، فإحنا هنعمل له نشرة حمراء على الانتربول وهنعممها على كل المنافذ والمطارات، على أساس لو هو مسافر من مكان لمكان حتى لو نظر ترانزيت في أي مكان يتم القبض عليه. وحلني بقى عقبال ما يثبت إن الموضوع دوت صح أو الموضوع ده غلط. فين وفين لما يثبت الكلام دوت، يكون قاعد له مثلا شهرين ولا حاجة في السجن مقبوض عليه. مسألة طبعا يعني خطيرة جدا، لأن أغلى ما يملك الإنسان هو حريته. فيتم استغلال هذا الوضع، واستغلال سيء والله أعلم بقى هو مع عائلته. الشخص دوت يعني ما كانش مسافر لوحده، وكان معاه لو هو بيزنس مان مثلا معاه عملاء بتوعه. ضاعت منه إحدى الاجتماعات المهمة، إحدى الصفقات المهمة. كل هذه المسائل إحنا بنعيد وبنزيد فيها في مسألة تسليم المجرمين تحديدا، لأن هي من الخطورة بمكان، لأن هي ممكن تنهي حياة إنسان، ممكن تنهي مستقبله، ممكن تعرض سمعته للخطر، ممكن يكون هذه القضية هي سبب في القضاء عليه. وأنا أتذكر الكلام دوت حصل في 2000 أعتقد 2011، ما بين 2011 و 2012 على ما أتذكر، وكان جالي موكل روسي وكان مطلوب تسليم. الشخص ده والله قال لي بالحرف الواحد كده: خلي بالك يا أستاذ وأنت بتنظر في الملف بتاعي، أنا لو رحت لروسيا
واول ما الطياره بتاعتي تعمل لاندنج انا رجليا مش هتطول ارض المطار وهتتم تصفيتي في الحال. كلام بيحملك مسؤوليه خطيره جدا، لاني انتوا عارفين ان في بعض الدول فيها كيانات يعني لا مفيش تفاهم معاها اصلا. فطبعا لابد انك انت تدرس الملف بتاعك كويس، لابد انك انت تاخد بالك كويس في ايه الدفوع اللي انت بتقولها، وتتكلم كتير مع موكلك وخليه يفهمك ويقول لك ايه العداوات اللي عنده، ويقول لك ايه هي الاحتمالات اللي ممكن تكون بدماغه، لان هو اعلم واحد عن المفات من حياته، وهو اعلم واحد على ايه اللي هيتم. المساله دي يا جماعه مساله مهمه جدا، وانا حبيت ان انا اقطع السلسله اللي هي خاصه بموضوع حكايات القضايا اللي احنا كنا بدانا فيها في الفيديو اللي فات، لان فعلا كترت اول سؤال حوالين هذا الموضوع، وهو اللي احنا اتكلمنا فيه. ممكن يكون ملف التسليم كيدي وممكن يوصل عن طريق الطرق الدبلوماسيه وبرضه يكون كيدي او وهمي. نعم ممكن، ومش ممكن بس، كتير كمان بتحصل. فاحنا ننتبه في ان احنا نسمع موكلنا ونسمعه في كل التفاصيل. ايه حكايه الموضوع ده؟ تعالى اقعد احكي لي، قول لي ايه اللي عليك، ايه المبالغ اللي موجوده عليك، ايه الجريمه اللي انت من الممكن ان تكون انت ارتكبتها او خالفتها او وبناء عليها نبتدي نبني دفاعنا، نبتدي نبني موافعتنا، نبتدي نأسس ليه. يعني طب هقول لكم على حاجه. تعرفوا ان في ملفات تسليم ملهاش اصل. يعني ايه ملهاش اصل؟ يعني هو بقى عاملين كوبي كده ويروحوا باعتينه على الانتربول وسفاره الدوله، ولما تيجي النيابه العامه تقول لهم يا جماعه احنا عاوزين اصل الملف ده عشان الراجل اللي احنا حاجزينه عندنا دوت، مفيش اصل يجي. طب خدوا بقى الاكتر من كده كمان. في بعض الدول، وانا قابلتني دي شخصيا هذه الواقعه، تيجي النيابه العامه تشوف المتهم تقول له انت موافق على تسليمك؟ يقول لهم انا موافق على التسليم بتاعي، يلا ودوني على الدوله اللي عاوزيني. النيابه العامه تبعت مراسلات ما بينها وبين سفاره هذه الدوله، يا جماعه الراجل موافق على تسليمه، تعالوا اعملوا له تيكت وخدوه. 5-6 مرات ولا حياه لمن تنادي، وفي الاخر تلاقي السفاره تبعت تقول لهم لا انا مش هنعمل تيكت ومش عاوزين نستلم. مسائل كيديه، مسائل فيها كيد وفيها ويخش جواها حاجات تفاصيل حتى انا ما اقدرش اقولها في الفيديو ده بصراحه. يعني تفاصيل يعني يندى لها الجبين، تفاصيل بتنتهي على اساسها عائلات، بتنتهي على اساسها مش بس عائلات، شركات كبرى كمان بتنتهي على اساسها ثروات كمان. مسألة خطيرة جدا. فاحنا لابد ان ننتبه. ويا جماعة يا زملائي الاعزاء، انتبهوا جيدا لكل ما يتعلق ولو كلمة موجودة في قلب سطر خلي بالك منها، لانها بتعني الكثير. انتبه قوي على التواريخ، انتبه قوي على اذا كان اصل الملف دوت موجود في هذه السفاره من عدمه، انتبهوا على نوع الجريمه اذا كانت فيها معاقب عليها في الدوله المطلوب منها التسليم من عدمه، انتبهوا على القانون او الاتفاقيه اللي متاسس عليها هذا طلب التسليم. انا قلت لكم بما فيه الكفايه في قضايا الانتربول، قضايا تسليم المجرمين. ارجو إذا كان في حاجة أنا نسيتها أو ما غطيتهاش ابعتوا لي، وفي أقرب فرصة أكيد إن إحنا هنلاقي هنغطي كل النقاط اللي أنتوا عاوزينها. وأنا سعيد بيكم وسعيد بتفاعلكم وشكرا جزيلا، وأتمنى لكم جميعا كل النجاح
في كل ما تخوضونه في قضايا، سواء في ساحات المحاكم أو في ساحات النيابة العامة أو في أي مكان. شكرا جزيلا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ونشوفكم تاني على خير. مع السلامة.